شباب، ان شاء الله تكونوا بخير وصحة وعافية. معكم كونان. الصراحة يعني حابب اعتذر لكم عن اخر ظهور لي في اخر حفلة، وعايز اقول لكم ان الموضوع ما كان في يدي، وانه دي كلها عقودات ما قدرت انا اتراجع فيها، وانه الموضوع الصراحة حصل يعني في وقت انا ما حقدر اني اكنسل فيه اي شيء، لانه يعني خلاص بدينا في الاجراءات كان. لكن يعني عايز اقول لكم انه still لسه قلبي مع اهلي في السودان، still الموضوع يعني مؤزمني شديد، لانه يعني بجد بجد يعني الحاجة دي ما سهلة. وفي نفس الوقت يعني لسه أنا في المرحلة بتاعت إنه أكنسل حاجة زي دي كده في الوقت ده أصلا، ما عشان الحاجة دي يعني مثلا حتضر لي مسيرتي أو كده، لأ بالعكس، قانونيا ما قدر الحاجة دي لسه. وأتمنى الصراحة إنه يعني قدام يكون عندي القوة إنه أنا أكنسل أي شيء وأعمل حاجات أصلا يعني باختصار يعني مربوط، فهمت قصدي؟ فبس، فعايز أقول لكم إنه الليلة عندي حفلة تانية وبرضه ما حقدر أكنسل، وعايزكم المرة دي برضه شنو يعني تسامحوني على الحاجة اللي حعملها دي، لأنه بجد الصراحة الموضوع ما بيدي. لكن يعني الحمد لله على كل حال.